البلدية اول حاجة عملت لنا البلايك نتاع مخفضات السرعة اللي هما dos d'âne، ونستنوا لو يهديهم رب باش يجيو يريقلون هالكعبات ويتفكروا، لان ثم عندنا مواطنين غادي اسمهم عباد في المنطقة الحلفه وصغيرات يقروا بعض المدارس، وكل يوم وكل شهر وكل جمعتين ثم موجود حادث، والناس كل على علم وعلى بينه بالحكاية هذه. ونستنوا في سيد المدير الجهوي للتجهيز امتاش باش يحن علينا ويتكرم علينا بربي، عليه يرقد فيهم هم الدوسيات غادي. علاش يجي يا خويا يحط لنا طرف ال dos d'âne هاك شكارتين ciment وشوية gravier ولا شنو باش تعمل له خويا، يسيب لنا نعملوا شوية دودانات وبارك الله فيك.